استعمراتنا، راه عطاتنا فين نسكنوا عباد الله. هادو ما عطاونا والو، راه مخرجونا خاوي الوفاض. ويا يا ربي ياخذ الحق في هاد الناس هادو، ويا ربي ياخذ الحق، حيت دابا فين ما كنهضروا تيقول لك الملك اللي صيفطنا. يا التهجير يا الهرماكه. الشعب ولا شنو؟ حمير مسيرينا ولا شنو اصاحبي؟ واش كتبغيو هاد الصباح عندنا بنهار الانتخابات؟ والله يا ربي ياخذ الحق في هاد الناس هادو، ويا ربي ياخذ الحق، حيت دابا فين ما كنهضروا تيقول لك الملك اللي صيفطنا. سنين وحنا في هاد الدوار هذا خاص يخاوي الوفاض. حوايجنا راه الفوق، تطلع نوريهم لك. هذا تشوف شو المهم قداش راه التعليق، راه ما كاينش اخويا. راه هاد الناس راه ما فهمناهمش، داروا لنا اخيب دخله، دخلونا وقال لك جلالة الملك مشى. انا واد المهم اللي شتي دابا ماشي عندي سولني حد. خويا تزيزيت. ما سولني حتى شي واحد، ودابا راه جاي كنخرج حوايجي خلعوني، راه غادي يخرجوا لي حوايجي يقولوا لي عليها. ما عطاوني حتى حاجه. ما سول، كنمشي نسول تيقول لي سير عند القايد، تمشي عند القايد تيقول لك انت ما بغيتيش، اذا انت تنتقم مني انا بهذه الطريقه. راه هذا هو المفهوم ديالها. راه انا راه ما عندي. استعمراتنا، راه عطاتنا فين نسكنوا عباد الله. هادو ما عطاونا والو، راه مخرجونا خاوي الوفاض. وفرنسا اللي كانت استعمراتنا، راه عطاتنا فين نسكنوا عباد الله. هادو ما عطاونا والو، راه مخرجونا خاوي الوفاض. واش حنا والدينا اش نديروا لهم ولا ولادنا؟ راه انا اليه راجع الشرم. اللهم انا هذا لا منكر. الله يبين فيهم، الله ياخذ فيهم الحق. راه هاد الناس راه قهرونا. ها انت تشوف، زيد خويا، راه تشوف بنادم مشرف. بغيت نطلعك كاع عند الانصار ديالنا الفوق، راهم وما تسحبش، قسما بالله ما شارين البرياكه. وما شارين. ما كان دابا فاش كتبقى دور كاع سميتو ديال الخامره. اش قلت لك؟ قسما بالله مشي كنت يلاه جابت الوراق غادي بالبونات مع الارض كتتخلص. هذوك اللي جاو جداد راه خداو مشاو بحالهم وجبدوا الصداع للناس القدام. والله يا ربي ياخذ الحق في هاد الناس هادو، ويا ربي ياخذ الحق، حيت دابا فين ما كنهضروا تيقول لك الملك اللي صيفطنا. ها باش نكونوا متفقين، تيقول لك الملك اللي صيفطنا، وانا بالله تيجري عليا منا وانا خاف من التشكل. راه الكلاب راه حسن الصلاة العيالات. راه درت تقهرت وسمحوا لي الله يحفظكم. تعيشوا تعيشوا.